5 أخطاء فوتوغرافية يقع فيها معظم المصورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم المصور فاضل المتروي. بداية خلونا نتحدث عن 5 أخطاء فوتوغرافية يقع فيها معظم المصورين. الخطأ الأول: اختيار نمط التصوير. كلنا يعرف أن هناك أنماط مختلفة في الكاميرا، يعني الأوتو، البي اللي هو البروجرام، وفي التي في، وفيه الاي في، وفيه المانيوال. معظم المصورين يختارون المانيوال. المانيوال هو النمط اللي يتحكم المصور في كل أمور الكاميرا، من ايزو إلى فتحة عدسة إلى سرعة غالق اللي هو الشتر سبيد. النمط هذا جميل جدا، والمصور بإمكانه يتحكم في أي شكل من أشكال الإضاءة اللي هو يحبها، ولكن الإشكالية أن في مجال الشارع، حياة التصوير، حياة الشارع وحياة الناس، أحيانا يبقى المصور حبيس هذا المود أو هذا النمط. فلذلك في ذهاب مصور من مكان إلى آخر تختلف الإضاءة، وإذا كان هناك مشهد لا يتكرر ربما تبقى الإعدادات على الإضاءة السابقة ويخسر المصور اللقطة. ولكن إذا كان اختار النمط مثلا الأبرتشر برايورتي اللي هو اختيار فتحة العدسة، يعني فتحة العدسة ثابتة والآيزو ثابت والشتر سبيد هو المتغير تتحكم فيه الكاميرا، فعند رفعه إذا ذهب من ممر إلى مكان مفتوح وهناك لقطة لن تتكرر، فعليه فقط أن يرفع الكاميرا ويلتقط الصورة، وستكون الصورة صحيحة إضاءتها 100%. فعليكم بالاختيار النمط الصحيح في الكاميرا. الخطأ الثاني وهو إغفال الخلفية أو تناسي الخلفية في الموضوع أو في المشهد الفوتوغرافي. الخلفية في المشهد هي عامل أساس في العمل الفوتوغرافي، يا أن تكون عامل مشتت أو يكون عامل رئيسي مكمل لرسالة الصورة. بمعنى أثناء التصوير عليك أخي المصور أن تراعي خلفية الموضوع، خلفية المشهد، ليس فقط التركيز على الموديل، ولكن أنك تشوف خلفية الموضوع شنو، هل هي متناسبة أو تناسب القصة اللي أنت حاب تطرحها في العمل الفوتوغرافي؟ هل الخلفية عامل مساعد لإيصال رسالة العمل الفوتوغرافي أو لا؟ أحيانا المشهد ما يمكن تغيره، فعندك خيارات، منها مثلا تعتيم الخلفية برفع الشتر مثلا، أو أنك تفتح العدسة، تكون عدسة واسعة بتخلي الخلفية مثلا بلير أو معزولة بشكل كلي. ولكن أرجح أن تحاول تغير من التكوين أو تحاول تغير من المشهد، يعني بإمكانك أنك وتروح تاخذ الموديل وتوديه مكان ثاني لخلفية أفضل من الخلفية اللي كانت صعبة عليك أنك تتحكم فيها. الخطأ الثالث هو التصوير أمام أشعة الشمس مباشرة. طبعا هذا خطأ يقع فيه مصورين كثر، لأن يعني بشكل طبيعي المصور بياخذ الأشخاص بيخليهم أمام الشمس وبيصور. طبعا هذا خطأ كبير، وبالأخص أثناء النهار. إذا في الصباح الباكر أو المساء ماكو مشكلة، يعني قريب الغروب بتكون الإضاءة فلات، يعني بإمكان أن المصور ما في حدة في الإضاءة. ولكن أثناء النهار عليك أخي أنك تاخذ الموديل وتخليه في الظل. استغل الظلال أثناء النهار حتى تكون الإضاءة ثابتة على الموديل. بإمكانك تصور، إذا ما عندك ظلال بإمكانك تصور الشخص في الشمس ولكن بشكل معاكس، يعني تخلي الشمس في ظهر الموديل وتصوره من الجهة الأمامية. بإمكانك استغلال الرفلكتر أو استغلال الفلاش. رقم 4: تحديد الهدف من التصوير. بمعنى العنصر الرئيسي
في العمل الفوتوغرافي لابد أن يبرز بشكل واضح من خلال التكوين الجيد، من خلال إبعاد كل المشتتات عنه، باختيار موقعه في المشهد، اختيار البعد البؤري الجيد، العدسة الجيدة، اختيار الإضاءة الصحيحة على الموديل، اختيار اللباس، أن يكون هناك تباين، إما تباين لوني أو تباين ضوء أو تباين حجم. طبعا هناك اختلاف كبير وتنوع في التباين، فلذلك أخي المصور عليك باختيار العنصر الرئيسي في العمل وإبرازه بشكل جيد. الكثير من الصور ومن الأخطاء اللي نشوفها أن الهدف من الصورة أو الرسالة غير واضحة في العمل الفوتوغرافي، لأن المصور لم يبرز العنصر الرئيسي في العمل. الخطأ الخامس والأخير هو التقاط عدد كبير من الصور لنفس المشهد، بمعنى أنك تصور نفس الموديل على نفس الحركة بصور كثيرة، 10 20 30، وهذا خطأ وايد يتكرر لدى المصورين. يفضل أنك أخي المصور أن توقف كل 5 أو 10 صور بالكثير ومراجعة الصور. يمكن تحتاج فقط تغير حركة الموديل، أو أنك تتواصل مع الموديل أنه يغير تعابير وجه الموديل، أنها تكون تتغير من صورة لصورة، أو أنك أحيانا تغير من البعد البؤري اللي أنت قاعد تصور عليه، أو أنك تحاول تغير من قربك وبعدك عن الموديل. في أحيانا كثيرة يتكرر هذا الخطأ، أن نوصل لمرحلة فرز الصور ونقول يا ريت لو أنا مايل يمين أو مايل يسار أو شوية نازل لكانت الصورة أفضل. فعليك أخي المصور أنك تستغل المشهد بشكل صحيح، وعدم الإكثار من نفس المشهد ونفس الزاوية بصور كثيرة. وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم، وإن شاء الله إلى حلقات قادمة ومعلومات جديدة. يعطيكم العافية ومع السلامة.